رابط مباشر سأتركه لكم في وصف الفيديو. إما تدخل إلى المدونة أو سأترك لك رابط مباشر إخواني الكرام. رابط مباشر لا يوجد به روابط مختصرة طبعا. هذا التطبيق كما ترون إخواني الكرام الواجهة الرسمية الخاصة بالموقع الذي يقدم هذا التطبيق الرائع. يمكنك من مراقبة حسابات الاجتماعية الخاصة بالواتساب، الفيسبوك، مراقبة الرسائل، يمكنك من تسجيل المكالمات، معرفة مكان تواجد الشخص الذي وضعت به هذا التطبيق، ثبت التطبيق في هاتفه. يمكنك أيضا من تتبع الهاتف. فقط هذا التطبيق يشتغل على هواتف الأندرويد فقط. شرحت في حلقة سابقة تطبيقات مدفوعة تشرح تصلح على الأندرويد والآيفون، لكن هذا يصلح فقط على هواتف الأندرويد. أول خطوة تقوم بها هو الضغط هنا على داونلود ناو، هكذا تقوم بالضغط، انتظار قليل حتى تفتح لك صفحة جديدة، تقوم بتحميل التطبيق من هناك. ننتظر قليلا إخواني الكرام. تطبيق رائع جدا وجربته ويشتغل بكفاءة عالية بإذن الله. هذا أول شرح عربي للموقع في المحتوى العربي. المهم إخواني الكرام، تدخل إلى هذه الصفحة. كل ما عليك هو كتابة كود الكابتشا ثم الضغط هنا على داونلود. قم بتحميل التطبيق وقم بالدخول إليها وقم بإعطائه جميع الصلاحيات التي يطلبها وذلك ليشتغل التطبيق. بعد تحميل التطبيق وتثبيته على هاتفك الأندرويد سيطلب منك جميع الصلاحيات المبينة في الصورة التالية إخواني الكرام. يطلب منك صلاحية الدخول إلى الموقع، إلى ملفات الهاتف، إلى تسجيل الصوت، معرفة جهات الاتصال، صلاحية استعمال الكاميرا والكثير من الصلاحيات يجب عليك تفعيلها كلها. ثم تضغط هنا في الأسفل Continue إخواني الكرام. شيء سهل. ثم عليك الضغط هنا إخواني الكرام. تقوم بعمل ديزاكتيفيت لخاصية جوجل بلاي بروتكت لأنها ستقوم بوقف عمل التطبيق. تضغط هكذا Continue. ثم تقوم بإنشاء حساب لك على الموقع. اضغط هنا على Create User. كل ما عليك هو إدخال الإيميل، الباسورد وإعادة كتابة الباسورد. أنا قمت إخواني الكرام بإنشاء حساب. كل ما علي هو إدخال الإيميل هنا إخواني الكرام. سأقوم بإدخال الإيميل ثم الباسورد وسنذهب مباشرة إلى لوحة التحكم مباشرة من الموقع وأريكم كيفية مراقبة هاتف أطفالكم بطريقة سهلة وبسيطة. بعد إنشاء الحساب والدخول إليه إلى التطبيق ستظهر الواجهة الخاصة بالتطبيق على الشكل التالي. سيظهر هنا بريدك الإلكتروني، الإيميل الخاص بالهاتف المثبت عليه. هنا يمكنك كتابة اسم مثلا طفلك الذي تريد مراقبته أو الشخص العزيز الذي تراقبه من هنا. فقط ميزة يجب أن أشرح لكم إخواني الكرام وهي ميزة هايد ايكون، وذلك لإخفاء تطبيق أو أيقونة التطبيق لكي لا يتعرف عليها طفلك. كل ما عليك هو الضغط على أوكي وسيختفي التطبيق، تختفي أيقونته من الهاتف. إن كنت تريد إظهارها وذلك لحذفه مستقبلا كل ما عليك هو كتابة هذا الكود في التطبيق، الاتصال واضغط على أوكي وسيظهر لك التطبيق، تظهر لك هذه الصفحة. والضغط هنا على انستول لتحميل أو لحذف التطبيق. أيضا إن كنت تريد حذف جميع الداتا التي يخزنها السيرفر كل ما عليك هو الضغط هنا على delete all data from server وخلاص سيقوم بحذفها جميعا. ملاحظة إخواني الكرام، التطبيق مجاني ومحدود ليومين فقط، فإن كنت تريد مجانية للأبد كل ما عليك هو إنشاء حسابات كثيرة واستخدامه عند انتهاء فترته المجانية. بعد الدخول إلى الكنترول بانل أو لوحة التحكم على الموقع ستجد المعلومات تظهر على الشكل التالي. مثلا هنا يظهر لك الرام المستغلة من طرف هاتفك الأندرويد والمتبقية، أيضا المساحة الداخلية لهاتفك الأندرويد، الاي بي الخاص بك، الدولة، نوع الشريحة التي تستخدمها والكثير من المعلومات الأخرى. مثلا هنا ميزة الريال تايم إخواني الكرام وهي إمكانية تسجيل الصوت، صوت طفلك مثلا كان يتحدث مع شخص ما، يمكنك تشغيل هذه الميزة والضغط من فوق ستار ريكوردين وسيقوم
التطبيق بتسجيل الصوت وإرساله لك، وسيظهر هنا في الأسفل ويمكنك الاستماع إليه. أيضا هنا خاصية الليف كاميرا كما ترون إخواني الكرام، مكتوبة هنا ليف كاميرا. كل ما عليك هو الضغط هنا في الأعلى، إما تشغيل الكاميرا الأمامية أو الخلفية والتقاط صورة لتتعرف أين ابنك ولكي تطمئن عليها. الميزة الموالية إخواني الكرام وهي سكرين شوت، يمكنك عمل لقطة لشاشة هاتفك أو هاتف الضحية ابنك طبعا، وذلك لمعرفة ماذا يفعل في هاتفه الأندرويد. الميزة الموالية إخواني الكرام ميديا فايل، ستجد هنا جميع الصور والفيديوهات والملفات الموجودة في هاتفه الأندرويد. ميزة النوتيفيكيشن، ستجد جميع الإشعارات التي وصلت إلى هاتف الضحية. ميزة الكايلوجر، ستجد هنا جميع ما كتب في الكيبورد الخاص بهاتف الضحية الخاصة بهاتف ابنك. هنا الرسائل، ستجد هنا لائحة بجميع الرسائل المرسلة إلى الهاتف، الرسائل يعني الخاصة برقم الهاتف، رسائل الواتساب، الفيسبوك. هنا ستجد المكالمات التي جرت في هذا الهاتف. وهنا ميزة الGPS لوكيشن، ميزة رائعة جدا. فقط تأكد بعد تثبيت التطبيق، قم بتفعيل الGPS، وذلك عندما تقوم تجربة هذه الميزة ستعرف مكان ابنك وتطمئن عليه أكثر. وهنا ميزة أخرى إخواني الكرام وهي ميزة الهيستوري، يمكنك معرفة ماذا يبحث ابنك في متصفح هاتفه الأندرويد. إلى هنا إخواني الكرام تنتهي هذه الحلقة، أتمنى أن تنال إعجابكم وتروق لكم. تطبيق رائع جدا، استخدمه لحماية أولادك وحماية أعز الأشخاص إليك، ولا تستخدمه فيما يضر الآخرين، فإن الله يراك، تذكر ذلك. إن أعجبك هذا النوع من الشروحات لا تبخل علي باللايك، شارك هذا الفيديو مع أصدقائك، ربما صديقي يحتاج هذا التطبيق ويفيده. استودعكم الله، ألقاكم في حلقات قادمة إن شاء الله، في أمان الله.